بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. دائما في إطار التهيئ لاجتياز الامتحان الإشهادي الخاص ب موسبور بوينت 2016 غادي نحاول نقوم بتصحيح البروجي نيميرو 10 من سلسلة هذا التهيئ. هذا البروجي كيف غادي نشوفو فيه 5 طاش. نبداو بطاش نيميرو 1 دون لا ديابوزيتيف 2 هي هادي. regrouper l'image du récit et son titre. عندنا هاد ليماج هادي مع لو تيتر ديالها، إذا غنسيليكسيونيهم بكونترول و كليك غوش، هما ولاو مسيليكسيونين بجوج. غادي ندير بوطون دروا وغادي ندير غروبي. فوالا، هذا بالنسبة لطاش نيميرو 1. طاش نيميرو 2 دون لا ديابوزيتيف 3 هادي. سيبريمي لا لين usine، هاد لا لين هادا غنسيبريميو غنسيليكسيونيه، يا إما غادي ندير بوطون دروا ونمشي لسيبريمي وغادي ندير سيبريمي لين، يا إما نمشي للونغلي ديناميك ديسبوزيسيون وندير سيبريمي وندير سيبريمي لين. فوالا، هذا الشق الأول من هذا السؤال ديال هاد لاطاش. طاش نيميرو 2. Puis insérer une nouvelle colonne intitulée، غادي ندخلو واحد نوفيل كولون غنسميو بلانيفيكاسيون توتال. فين؟ في لا دغوات. إذا نسيليكسيوني هذا الأخراني، داك اللي انتيتيلي هاد الكولون انتيتيلي بورسونتاج، وغادي نمشي لديسبوزيسيون وغادي ندير هنا انسيري ادغوات وغادي نعطيه لو تيتر اللي عندنا هو بلانيفيكاسيون توتال. إذا هكذا جاوبت على طاش نيميرو 2. طاش نيميرو 3 dans la diapositive 4. Modifier le graphique de manière à ce que la liste des étiquettes de catégorie apparaissent dans la partie centrale supérieure du graphique. Les étiquettes doivent chevaucher le graphique. chevaucher le graphique في 2013 غادي نلقاو chevaucher le graphique. كاين في 2016 غادي نلقاو هنايا غادي نمشيو ندير بوطون دروا فوق هادو اللي سيليكسيونيت، غندير فورما دو ليجوند. في هاد لو فولي هذا افيشي لا ليجوند سون ريكوفرير لو غرافيك. لاحظوا الا حيدت هادي دي كوشيتا اش كيوقع، ولا كوشيتا شنو تيوقع. اذا هنايا هاد شوفوشي لو غرافيك هي ريكوفرير لو غرافيك. حنا عندنا سون، اذا خصها تكون ديكوشي. فوالا، ونكملو بالنسبه الاخرين. بالنسبه هادو الباريس دون لا بارتي سونترال سوبيريور دو غرافيك. La liste des étiquettes de catégorie apparaissent dans la partie centrale supérieure du graphique. هو إذا نختار هو ونديكوشي هادي. هكذا أنا جاوبت على لاطاش نيميرو 3. ندوز لاطاش نيميرو 4 dans la diapositive 5 هي هادي. Ajouter une liste pyramide contenant de haut en bas les mots plan, poste, bureau. Appliquer le style encastré. Le redimensionnement de la pyramide est facultatif. ما تهمناش الديمونسيونمون ديالها. إذا غادي نمشيو للانسيرسيون، غنمشيو لسمارت ارت في الجروب إليستراسيون. سمارت ارت غنختار بيراميد. اش من بيراميد طلبوا لينا؟ نشوف ليست بيراميد. إذا غادي نسيرفو لي هادو اللي عندي هنا. هاهي ليست بيراميد وندير اوكي. فوالا، بالنسبة للفورم الأولى غادي يكون فيها بلون. هادي نكوبي، غنمشي في التكست ديالها غندير كولي. غندوز للثانية بوست، غندير كوبي، وغنعاود نمشي للثانية وندير كولي. نعاود نختار الكونتوني ديال الفورم اللي بقات ليا هادي الثالثة ونكولي فيها بيرو ودرت لي كولي. هكذا هنا جاوبت على هذا الشق الأول. الشق الثاني أبليكي لو ستيل انكاستري.
إذا غادي نسيليكسيوني هاد السمارت ارت ديالي، وغادي نمشي الفورما. غادي نلقى من ستيل اللي طلبوا ليا، ستيل كرياسيون عفوا. غادي نمشي ونختار ستيل سمارت ارت اللي طلبوا ليا اللي هو اونكاستري. غنسيرفو لي هادو غادي نلقى اونكاستري. فوالا انا جاوبت على لا طاش نيميرو 4. ندوز لا طاش نيميرو 5. Configurer les options d'impression pour imprimer les pages de notes de toutes les diapositives. Les pages de notes de toutes les diapositives. غنمشيو للفيشي، غادي نمشيو امبريمي. هنايا غادي نفتح عفوا هاد الثانية في البارامتر، وغادي ندير باج دو نوت. هكذا أنا جاوبت على لي 5 طاش ديال البروجي نيميرو 10. ميرسي.